بس مش عارف اصلي. يعني بسمع الاذان كده مش قادر اروح اصلي، مش عارف ايه. يعني انا بسمع الاذان وانا قاعد موجود وصاحي وفي شيء كده بيمنعني اروح اصلي، مش عارف ايه الحل، مش عارف ايه المشكله دي. نقول لحضرتك المشكله دي حلها ببساطه في قول ابن القيم ان الايمان يزيد وينقص. الايمان اي عبد فينا بيجي فتره بيزيد، فتره بيزيد. انت حضرتك مثلا بتلاحظ بيجي فتره كده سبحان الله تبقى كل يوم ماسك المصحف وتقرا، وتيجي فتره ثانيه تقعد 3 شهور ما تفتحش المصحف تقراش ايه. يزيد ويقل. تيجي فتره كده تبقى الخمس فرات طبعا الناس بيجوا تصحى اصلا في الفجر وكل حاجه، وفتره ثانيه ما تصليش اصلا ولا المسجد ولا غير المسجد. فايه الحكايه؟ الحكايه ان كل انسان ربنا سبحانه وتعالى خلقه فينا في بذره بذور الخير. كل انسان فيها دي البذره، حتى اسوء واحد شوف الانسان شايفه بلطجي وشايفه مدمن وشايفه مجرم وشايفه اسوء واحد في الدنيا هو بذره كده فيها بذره خير. وعنده شيطان وسوس له بالشر. فوقت ما المؤذن يقول الله اكبر بيبدا صراع بين الاثنين دول. بذره الخير دي بتقول لك تصلي والشيطان يوسوس لك ما تصليش. ويبدا الصراع. فالإيمان قوي بيغلب فيه الخير فيقوم يصلي. الإيمان ضعيف الشيطان بيغلبه بيروح يصلي. يبقى أنا اللي أعمل إيه أول حاجة؟ أول حاجة أعملها إن أنا أزود الإيمان. أزود الإيمان بحيث لما أسمع الصلاة الشيطان ما ينتصرش عليا، لا الإيمان القوي هو اللي ينتصر. طيب إزاي أزود إيماني؟ ببساطة الإيمان والكفر عامل زي كفة الميزان. كفة دي فيها حسنات وكفة دي فيها سيئات. كل ما تقول أستغفر الله توضع حسنة في ميزان الحسنات وتنزع سيئات ميزان السيئات. يبقى إذا وداوم دائما على الاستغفار. دايما طول ما قاعد كده استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول إني لأستغفر الله في المجلس الواحد 100 مرة. في كل قعدة كده بقعدها ما بقيتش عاملين مرة أقول اللهم اغفر لي وتوب علي، اللهم اغفر لي استغفر الله. ده مين؟ النبي صلى الله عليه وسلم. فما بالك نحن. يبقى إذا أعود نفسي دايما لساني كده بتعود استغفر الله استغفر الله استغفر الله. رايح مشوار رايح الشغل رايح الدرس رايح المدرسة رايح المحل دايما لساني بتعود استغفر الله. كتر الاستغفار ده هيخلي إيمانك بيعلى. فساعة ما تيجي تسمع الله أكبر تلاقي قلبك بيخليك تصلي ما عندكش مشكلة. الموضوع سهل. والعكس الإنسان اللي لا يذكر الله عز وجل ولا يستغفره ولا يسبحه ولا يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولا يذكر الله عز وجل نهائي وقت ما يسمع الأذان الشيطان بيغلبه يخليه يقعد ما يصليش. يقعد يقول طب استنى بس طب خلص المشوار ده طب ما تروح البيت وتيجي طب استنى الزبون اللي هيبقى عايز طب استنى لحد ما تلاقي وقت الصلاه اللي بعدها. يبقى اذا اول امر